ساير شو هالسهرة الناشفة هي؟ كل الصبايا الحلوين هدول مو عاجبينها؟ ولا انت ما بتنبسط الا عند حبيبة القلب؟ لك انا بس بدي شو عاجبك فيها؟ ولك انت من امتى بتفهم بالنسوان؟ قال شو عاجبني فيها؟ خليك على غشمنتك وبس. قسما بالله انت الغشيم. لك حبيبي هي لو ما بتعطيها مصاري بتفتلها عملة، لا بتحكي معك ولا بتعطيك وش. حبيبي فرح بتحبني، وانا مثل ما بعطيها هي بتعطيني. مثل ما بتعطي غيرك. شو عم تلمح ولا؟ نزل ايدك، انا ما عم لمح على شيء. شو عم بحكي عن وحده من عيلتك انا؟ لك مضار؟ كأنك قابض القصة جد. ايه جد، الك عندي شيء؟ ولا لتكون متضايق لانه ما عطتك وش؟ لك يا حمار، انا لو بدي اياها كنت طبقتها من زمان، بس انا تارك لك اياها. الله ينزع مساك. ايهم، تفضل سيدي، جيب لي الحساب. يلا فورا. تعال هي لك. والله ما في داعي. خلص كالعادة ما بدي اسمع. الحساب واصل. خواجة، نعيمة. أوعي نعم عليكي. حكيت مع مضر؟ ليش مضر؟ عاد بيقدر الواحد يحاكي؟ مضر صار بعالم تاني، بدنيا تانية. بس لازم تحكي معه، هو بيسمع منك. ولا مو همك مصلحته؟ لا، بتهمني مصلحة مضر كتير، بس مضر كان يسمع مني وقت كان طفل صغير قبل ما تنزعي انت تربايته. اللي بيسمعك بيصدق. لا لا لا. أساساً هو بيغار مني. ايه أكيد بده يغار منك، ما أنت أحسن منه بكل شيء. ده ابن الحسب والنسب والأغنى والأحلى. الأحلى؟ العمى شو قوية، ما خرج سكنك مع بيت أحمد بنوب. سكني وبيت أحمد؟ من وين يا حسرة؟ حبيبي انتو الأكابر بتستعروا من اللي مثلنا. شو بدك بغيرك؟ بعدين شو بو حدا مثلك؟ أنا للاستعمال وبس. أنا بحبك. إيه وأنا بحبك، ورح ضل إلك لتخلص صلاحيتي. وحياة العيون الحلوة صلاحيتك مدى الحياة. أنا علي اسمع أوامرك وبس. مو سمعانين الباب ولا بس لما نحب ونتمعشق لا بنسمع ولا بنشوف؟ كملت. شو هالقعدة الرومانسية هي؟ والله بدكم مين يرسمكم. وين سوسان؟ ليكا أنا هون. أهلا وسهلا. أهلين حبيبتي، تعالي نشفان ريقي، تعالي. يلا. معلمتي معلمتي، شو بدك؟ عايزتك. ما بتنتركوا لحالكم، اطلعي.